اللهم إنا نستودعك سنة ستمضي من عمرنا، أن تغفرها لنا وترحمنا وتعفو عنا وتبارك لنا في أيامنا القادمة وتصلح نفوسنا وتيسر أمورنا وتحقق أحلامنا. رب اكتب لنا في السنة القادمة فرحة تغير بها مجرى حياتنا للأفضل لديننا ودنيانا، وأن تحفظ أولادنا وعائلاتنا وأصدقاءنا وأحباءنا، وتمتعنا بالصحة والعافية، وترزقنا الرضا والقناعة، وتشفينا وتعافينا، وتغفر لنا وترحمنا، وأنت أرحم الراحمين. ربنا وتقبل منا، إنك أنت